مرجانة فن. أهلا بكم على قناة مرجانة فن. وصفتنا اليوم فطائر محشية بالفطر والدجاج على طريقة الفوكاشيا الإيطالية. وصفة مشبعة جدا وبعجينة طرية تستحق منكم التجربة. تابعوا معنا الطريقة. أول شيء على النار نضع الزيت بالمقلاة ونشوح البصل حتى يتغير لونه، ثم نضيف له صدر الدجاج مقطع قطع صغيرة، ثم نضيف الفلفل العكري والملح وفلفل أسود. نخلط كل شيء مع بعض، ثم نضيف فص ثوم مهروس ونواصل الخلط، ثم نضيف المشروم أو الفطر ونقلب المكونات ونخليها تطهو. بعد ما يتغير ويتبدل لون الفطر نحط ملعقة صغيرة من خردل ديجون وكوب من كريمة طازجة اللي هي كريم فريش. نخلطهم على نار تكون متوسطة، ثم نوخرها من فوق النار ونخليها تبرد جانبا. عندنا العجينة القطنية، كنت سبق وحضرت معكم طريقة العجينة، تجدون الرابط هنا أمامكم أعلى الشاشة، اضغطوا عليه ونخلي لكم أيضا آخر الفيديو وبصندوق الوصف. إذا نرجع للعجينة، نسرحها بشكل مستطيل، تابعوا الطريقة الموضحة بالفيديو بهذه الطريقة، ثم نحشيها بطريقتين، شوفي اللي يناسبك. نحط جبن الساندويتشات كأول طبقة، ثم نضيف له الدجاج، وننقلها إلى صينية الفرن. نمسح السطح بصفار البيض والحليب، ثم حطوا بعض الخضر المتوفرة عندكم من فوق. أنا حطيت زيتون أخضر وقطعت طماطم قطع صغيرة، وبعدها رشيها بالريحان اليابس أو أي أعشاب عندكم، زعترة، لازير اللي هو الروزماري، أو أعشاب إيطالية، ثم ننقلها للفرن حتى تحمر وتطهو وتجهز كليا. ونخليكم مع بقالة اليوم. مرجانة فن. ها هي جاهزة وصفتنا لليوم، بألف عافية وصحة على قلوبكم. وصفة حقا تستحق التجربة، والعجينة طرية جدا. في الأخير نقول لكم لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على الجرس واللايك ومتابعتي على السوشيال ميديا @مرجانة فن. أشوفكم قريبا، صحة فطوركم.